فينك يا حبي؟ هاي accept. ولي 17 عام ما كتعطيها 5000 درهم كديهم للاستاذه اللي عاقت بها كتمانيبيوليها، كتخلص ليها 1500 درهم د la crèche د البنت. C'est un truc de fou. سلام. غو حبيبه، ياك هي؟ المهم زعما بالنسبة لماما وكذا، راه زعما ماشي كان كيعطيهم لي بزاف، غير بحال هكذا راجل اختي لا صيفطات ولا شي حاجه، حيت كنت انا صغيرة في الدار. المهم ديما الصرف داير عندك انتيا. المهم انا ديما الصرف داير عندي، و en plus كنت كاذبة على ماما، كنت كنقول لها راه دايرة السوايع ب 1500 درهم الشهر، حيت كنت انا اصلا sciences maths وكذا، وديك 1500 درهم كنت قولي والله كنخلص تحسن ليها. sciences maths. وحق الله يا اختي لا sciences maths. واش كتحاماو عليا بالعاني في هاد اللايفات؟ كديروها بالعاني؟ ونزيدك راني في l'ingénierie ديال data development بعدا، وبلاتي نعاود لك stupidité اللي درت انا. تفضلي. راني دابا كنقرا ال aviation. زيدي سيري، حنا غاديين معاك دقه دقه، سيري. المهم نكملو. رمضان رمضان. كريم. رمضان يا كريم، زيدي. يا حبيب الله. يا يا حبيب. المهم لالا يا حبيب، المهم. ايوا يا لالا، المهم بقينا بحال هكذا، كان ديك l'année واحد الوقيته دارنا كيحسبون كوكا راني تبليت ولا وقعت ليا شي حاجه. وكانت واحد صاحبتي، كانت صاحبتي بزاف زعما التقدة ديالي من غير ديك ختنا، وديك صاحبتي بزاف كانوا كيمشيو يسولوها، كيقولوا لها واش ختنا كدير شي حاجه، واش ختنا كدير شي حاجه، كتقول لهم انا راه ما في خباريش، انا راه ما في علميش، وهي عارفه comme quoi بلا راه انا مع زعما كنعطي الفلوس لختنا وكذا. السؤال، هذيك ختنا كنتي كديري معاها شي حاجه؟ واش كانت لا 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 لا، كنت زعما غير كيعرفك، ها قولي. لا لا، انا غنقر لك بداك الشيء الثقيل غير بلاتي. ايوا واحد النهارات ديك ختنا ما دارنا ما بغاوش يعطيوني فلوس، ختنا واقفة على الفلوس، شندير ما ندير، شندير ما ندير، عند خالتي الدار. انت كنتي تطبلي تندير باش تعطي صاحبتك الفلوس، داركم حبسوا عليك العاقه. صافي تقطعت، خاصني نعطي لختنا، حيت ختنا واصله واحد la commande ديال زارا فيها 1700 درهم تحويج بنتها. نطيح ما نطيح، نطيح بواحد خونا هضرت معاه. انت كنتي كطبري، قولي الصراحة. اقسم بالله كنقول لك راني باقي ديك الساعة ما كنعرفش حتى شي حاجة vraiment، والو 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 والو، ما عمرني ما تصاحبت carrément، ما عمرني ما عرفت شي دري في حياتي شنو هو الرول someone in my life never، حتى راه ما يمكنش. نقصتي تيندر؟ نقصت تيندر التصارى الهبلة خليتيها انتيا. ايوا مشيت تعرفت على واحد خونا، ديك هضرت انا وياه، المهم هضرنا راك عرفتيني فاش هضرنا comme quoi غادي نتلاقى انا وياه، شحال تعطيني ما غتعطيني كدا كدا كدا. وانت فايته ناعسه فايته مكويه مع شي واحد؟ ولا و never، وما عارفاش منين غنجي ومنين غنمشي وش ندير، غير نكمل لك شنو وقع ليا خونا. ما تاويتش معاه، هذا هو ال plan. هو قال لي زعما انا هضرت مع هادي، قال لي زعما نعطيك ديك الساعة، قال لي نعطيك 2000 درهم، قلت له راه انا كذا كذا، قال لي c'est pas grave، فهمتي؟ هو تبتني قال لي c'est pas grave الا كنتي زعما vierge وكذا. صافي انا المهم ما عرفتش كيفاش تضطرت ومشيت تلاقيت مع داك خونا، تلاقيت معاه، وانا منين تلاقيت معاه منين شافني وكذا بقيت كنترحد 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 غير بوحدي. صافي المهم داز شنو غيدوز، انا كنترحد. قضيتي الغرض؟ قضيت غرض. نكمل لك قضيت، مشيت بحالي عطاني داكشي، مشيت ديتهم ليها. المهم ساليت باش تعطي لصاحبتك فلوس. حيت بعد تليفوني. شحال كان عندك من عام؟ 17 عام. ما كنقلب على شي حاجة نشربها دايما، كنا غاسلين شوية د الورد. وكون غير وقفات تما، كون غير وقفات تما يا مايا، كون غير وقفات تما ما كانش يبقى فيا الحال. صافي المهم دازو السنوات، عامين وانا غادي في داك ال plan، كنتلاقى مع خونا وكتعطي الفلوس. كنت ديك الساعة باقي في l'IMC. كنقرا في l'IMC. الاستاذة ديالك، الاستاذة اللي كانت كتقريك؟ هي ما قراتنيش، كنت كتقرا غير في البلاصه، في ال centre اللي كنت كنقرا فيه، centre américain، فهمتي؟ كاين هادشي، الناس اللي ما كيتيقوش بهادشي، كاين المسلسعات وكاين. والله الا كانت. وهي عرفتي من اين نوع؟ دابا هي كشخصية ثقيله، فهمتي؟ كنيتهم معروفه، وكانت كتبان ليا ديك la vie belle اللي كتبقى تلبس داك تومي والمايكل كور. بفلوس. و قبال انا كاع ما كاينه، هي كانت كضرب فتيخات زوينين، عرفتي دوك الفتيخات الزوينين اللي كنرحب بيك وكندير لك الطنجيه وكذا. après que كتجي كنخرجوا كنديك الايطام وكنشري 3000 درهم ديال les soutiens وكذا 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 وكذا. عرفتي دوك الاستاذة ديالك كانت عارفه بانك كتمشي كتكوى باش تجيبي لها الفلوس؟ وهي ما كانتش عارفه يعني انا شنو كنت كندير، ولكن ما كانتش كتسولني منين كنجيبهم. هي ماشي دابا هي ماشي شغلها، هي كتدخل باسم الصداقه. كاين هادشي. Exactly، فهمتيني؟ ومن غير هذاك الشيء بحال je pense une copine كانت عاودت ليا في القسم، كانت معاهم واحد البنت في التحضيري دايرة ليهم الرعب الا ما جابوش لها مرة في السيمانة un jouet من les jouets ديالها في الدار، وإلا ما جابتش لي، وإلا البنات، الا ال groupe ديال صحاباتها ما جابوش لها un jouet cadeau chaque semaine، كدير ليهم الرعب. راه كاينين des gens فحال هكا من الصغر كيكونوا des manipulateurs et des folles. راه كاين هادشي من الطفوله، من الصغر كاين هادشي. وانا راني هربت من دارنا حيتاش ما بغاوش يعطيوني فلوس ديك الساعه، حيتاش راه بزاف داكشي اللي درت. صراحة انا والله الا c'est grave. المهم نكمل لك. سالت عامين، تخاصمت مع ديك السيدة par hasard، واحد السبب كان banal. سالينا مع ديك السيده. خونا ديك الساعة كنت انا وياه، فهمتي؟ كنا كنتلاقاو كنبقاو نضحكو، كيبقى كيعاود ليا التفاصيل، وهو خونا راه عنده شركات وكذا وهو architecte. صاحبتي مع شي واحد architecte من تيندر؟ وراه هو هذاك. Le même اللي كنعطيك 2000 درهم النهار الاول؟ هذا. بقيتي كتمشي معاه مرة مره؟ بقينا كنمشي معاه حتى واحد النهارات ويدير لي واحد ال plan. كنت انا كنصاوب وراقيه باش نخرج على برا، كنت كنصاوب وراقيه حيت غنخرج نقرا الطيران في واحد زعما نقول الدولة ولا بلاش؟ بلاش. المهم كنت غنخرج نقرا تما، ومنين عرفني comme quoi راني ما بقيتش، هو عارف story ديالي، زعما كيفاش تعرفت عليه وكذا، وعارف كلشي. صافي، هو من بعد، بعدا نسيت ما قلتلكش، من بعد منين ولا هو باش تبتني ولا اش كيدير ليا، كيعطيني des projets، كيقول لي ديري ليهم translation وكيخلصني فيهم، فهمتي؟ كان كيتبتني وانا كان كيحسبني هذا هو الملك الجميل اللي كاين في الارض. راه ما خداش عليا. عندك من عام دابا؟ 19؟ ديك الساعة وصلت زعما ل 19 20. كيبان ليا هو ما عرفت شكون وظريف وما خداش عليا ديك الفكرة تاع كدا كدا وما ظلمنيش وكدا كدا وكدا وكدا. المهم كملنا العام اللي كنت اخر عام ليا في المغرب، دابا تقريبا عامين هادي. منين عرفني غنمشي في حالي، هو يدير ليا ديك التثبيته تاع قلب عليا الكفه، ويبدا عليا راه انا راني كنبغيك، انا كنحماق عليك، وانا ما يمكنش ليا. ما قلتلكش، قال لي je suis mariée. هادشي ما قالوا لي تدزت عليها تقريبا عامين، وانا وليت كنشوف comme quoi كي شوفي راسي باش تعرفيني مكلخه. كان كيقول لي بحال راه هو داير فيا plaisir وما قداش نتخلى عليه في ديك الوقت، ما كاينش كيفاش ندير نتخلى عليه حيت هو داير فيا plaisir وما دارش ليا وما اعتبرنيش comme quoi راني كدا كدا، وراه عرفني وشافني. ولكن كدا كدا. وراه انا زعما ما نكذبوش حيت فين كليناها راه جاني من الاخر. المهم دابا عرفتي اش غديري؟ حيت ضرني راسي، عرفتي بغيت نسرخك وما حملتش هاد باش فاريتها في حياتك. فريتها في حياتي. المهم déviergeاني. وانت عرفتي مجوج؟ انا عرفت النهار اللي وقع فيه ال plan. عرفتي كيفاش وقع ليا؟ عرفتي كيفاش دار ليا واحد الخطة عمرني ما نساها. المهم كنت قبل ما نمشي كان عيد الحب، وما عرفتش كان عيد الحب، وكنا comme quoi درنا باش نتلاقاو، وهو كان مشى لواحد الباغ سكر، وانايا ما كنا مخاصمين النهار قبل. شنو درت؟ ما درت، هزيت صاحبتي ومشينا لداك الباغ. ماشي ديك صاحبتي، راه ديك تخاصمت مع واحدة اخرى من génération ديالي. المهم مشينا لداك الباغ لابسه مزيان انا كذا كذا، دخل شافني ويقول لي غتهزي حوايجك وتخرجي من هنا. قلت له ما غنخرج. قال لي غتخرجي؟ قلت له ما غنخرج. سكات، طلعني قال لي اجي نهضرو. ركبنا في الطوموبيل، داني شدني سلخني مزيان، دخل دار بويا حتى وجهي كله زرقو ليا، فتح ليا وجهي. اغتصاب. عاد طلقني مشيت بحالي. كضحكي؟ ماشي كنضحك بالفقصه، راني كنتراحد دابا، كنت فكرة كنتراحد. المهم دازت الوقت، انا سافرت على برا، ساليت زعما خرجت على برا، الحمد لله تقدت حياتي، ما بقاش باغي يخليني tranquille ولا كل مرة كيصيفط لي. oui هو راه مزوج وكيصيفط ليا في كل مرة كيعرفني دخلت المغرب وكيصيفط ليا مع هو كذا. المهم شخصية تماكين، وكان كيحقر عليا déjà حيتاش خو كان الملك وداكشي، كيبقى كيجبد ليا شخصية المهمين وكيقول لي الا درتي غادي ندير لك، وإلا درتي غادي ندير لك، وإلا درتي غادي ندير لك. كان كيدير ليا واحد القمع خيالي، كيبقى كيجبد ليا عائلتي، كيقول راني عارف بلا فلان فلان هو خوك، وعارف فلان فلان هي. واش درتي اليوم في حياتك؟ تشكيتي هاد الخرا كامل، درتي عقلك ولا شنو هو plan؟ انا دابا ال plan هو انه اخر مرة منين هضرت معاه انا غنتزوج. المهم غادي نتزوج بوحده زعما واحد اخر، تلاقيت معاه مزيانين، حياتي عارفه حنا tranquille هنايا على برا، donc غادي مزيان. هبطت للمغرب بغيت نمشي بغيت نشوف ماما، وانا نتلاقى معاه، تلاقيت معاه حدا الدار، حدا دارنا. وانا منين شفتو بقيت كنترعد حيت ما جيتش بوحدي، جيت انا والسيد وعائلته كاملين، comme quoi فهمتي داكشي باغي يدوز traditionnel وكذا. زعما السيد اللي خطبني جاي معايا باش يشوف عائلتي وكذا. صافي انا منين لقيتو تما بقيت كنترعد كنترعد كنترعد. مش قال لي اجي باش نهضر معاك، مشيت باش نهضر معاه ويشدني ويسلخني عاوتاني، شدني سلخني عاوتاني. منين جيت للدار مزيانه، ما قدرتش نهضر. اول مرة نقول لك والله الا غزا فيك كلتي دقه. فين غادا معاه؟ فين غادا معاه؟ دابا انا قلت غنشوف واحد، جي نهضر معاك. خفت نشوف واحد دارنا، واش فهمتيني؟ ودارنا ما عارفين عليا والو، دارنا ما عارفين عليا حتى شي حاجة. عرفتي شنو قال لي؟ قال لي حسابك كان كيحسابك بلا غنتزوج بيك. قال لي انت راه من النهار الاول ديالك راني تساويت معاك وحسبتيهم قدامي. قلت له انا، قال لي ما كيهمنيش شنو هي الفكرة اللي درتي هادشي à cause de quelqu'un ولا à cause de ça، انا je m'en fous. المهم بالنسبة ليا راكي بن وغتبقاي بن، وما يمكنش ليا نشوفك، ما يمكنش ليا نشوفك بلا راه بن. المهم دازت في صونات عليا مراتو سلام، ومراتو هو شكون؟ فين هي وفين انا راه درويشه قدامها. الناس د الرباط. لا زعما والله لا زعما في ال poste ديالي قدام ال poste ديالها راه العائلة الملكية وكذا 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 كيجلسوا معاهم. المهم بلا ما ندخل في les détails، دورات ليا قالت لي فلانه، قلت لها فلانه، قالت لي صاحبك انا ما عارفه شنو واقع في كلشي. قلت لها OK. قالت لي انا عارفاك مع فلان وفلان وفلان وفلان. قالت لي راه نزيدك واحد الحاجة اخرى، قالت لي راه انا ملي كنتي كتلاقاي معاه كان كيعطيني 20,000 درهم باش نخليه يتلاقى معاك ديك 3 heures. قالت لي وفي ديك الوقيته اللي كان كيتلاقى معاك فيها تخبي عليا، soit كنت كنكون في هولندا soit كنت كنكون نافسه، حيت عنده ربعه د الولاد، وهو قال لي comme quoi عنده غير جوج، انا قبلت وكذا. وهي تقول لي عاودي لي شنو كاين، وانا كي كيحسبني بلا راه حتى هي مرا فحالي فحالها، donc راه غادي تفهمني وغادي دير ليا، فهمتيني؟ المهم عاودت ليها شنو وقع، شنو دار ليا، كيفاش دار ليا، كيفاش حكر عليا، كيفاش كان ما كيخلينيش ندخل المغرب باقي، كيفاش كيخليني ندخل المغرب والو. كنوصل حتى المطار، soit كيوقع ليا شي مشكل ال passeport ولا شي حاجه، وكيخليونيش، كيقولوا لي ما يمكنش ليك، خصني نعاود نرجع. حتى كنمشي لفرنسا عاد كنعاود ندخل من فرنسا. المهم بزاف ديال المشاكل. اليوم عاوتاني خونا جالسة ما جالسة ويصيفط ليا اش كاين ما كاين. علاش عندك contact معاه؟ ماشي انا اللي عندي ال contact معاه، هو اللي كيقلب على les réseaux sociaux ديالي. انا علاش كيلقى les réseaux sociaux ديالك؟ حتى انا ما فهمت علاش هو كيصيفط لي في كل مرة contact معاه. لا، ما غنبقاش en contact معاه، حيت انا déjà لقيت quelqu'un اللي غادي نعيش معاه tranquille، فهمتيني؟ انا بغيت، فهمتي؟ ثاني مرة في حياتي j'arrête un appel حيت ما غيمكنش ليا، c'est trop c'est trop. سمحوا لي نجيب chargeur ديال الطاب. ثاني مرة في حياتي نديرها انني نهبط شي وحده، ما يمكنش، it's too much. اوي اوي اوي. désolée يا حبيبي، ولكن l'histoire ديالك ديال خاصني نعطيك واحد جوج ملخات. او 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 كناكلو حنا التبن هنايا، ما عرفتوش لاش كيلقاني. او واش نتوما شوية لاباس؟ صحاب هاد sciences maths واش كديروها بالعاني ولا كضحكوا علينا ولا شنو؟ كيفاش sciences maths وفيكم هاد الكلاخ كله؟ ما فهمتش. sciences maths ça va quoi؟ كنعطي الخاطر، ولكن au bout d'un moment صافي ما يمكنش. اويلي علاش كتكمل الهضرة مع un homme marié؟ نقولوا كاع تبرهشتي وديك صاحبتك كانت كت manipuler وكنتي كتعطيها الفلوس حيت كطلبي الحب ديال الصديقة ديالك، فهمناها، ولكن au bout d'un moment too much، it's too much. او علاش كديري مع راجل مجوج حتى وصلات مرتو عند مرتك؟ علاش عاودتي شفتيه مرة اخرى وشفتيه مرة اخرى وشفتيه مرة اخرى، وحقا هو كيحكم باش هاد الاخرى، ولا كان كيعاود مزنزن. حنا اللي كنتصنتو راه شوية بعقلنا. اويلي اويلي، دير عقلك برك من التبريج. دابا غتزوجي بشي حد واحد اخر وهذا وصل لا les réseaux sociaux. علاش ما عندكش faux compte؟ ما عندك حتى شي غير. انا كنعرف ناس ما يمكنش لك تلقايهم عندهم réseaux sociaux ولكن compte ما فيه حتى شي حاجة اللي كتبين انك انت. نشوفوا قصة اخيرة صافي حيت خصني نمشي. طريقتها مايا انا بالنسبة لي، شوف وحده عندها faux compte علاش غطلع تكذب؟ انا نزيدها شرحي لي علاش شي وحده faux compte غطلع تكذب؟ كيكذب شي واحد باغي يبين شي حاجة للمجتمع ما حتى حد ما كيعرفها، personne ne la connaît، c'est un faux compte. وكاين هادشي موجود. انا بغيت غير نعرف علاش ديما كيسحب لكم les histoires د الحماق كذوب. انتي على قد la perception ديالك ما كتقبليش هادشي. انا سامعه العجب وشايفه العجب وحاضره العجب، donc حتى حاجة ما كنكذبها. mais كاين au bout d'un moment كيطلع ليا الدم نسمع الخا، هذا ما كان. هادشي كاين وموجود، كاين هادشي ديال الحماق، انا ماشي كذوب، كاينين des filles folles فحال هكا. oui non je بلاتي كتبي live ممنوع لان ال sciences. Sa manière de raconter برغوشه كتخربق، الطريقة ديالها ديال الدريه كتخربق، c'est tout. علاش كتنتظروا من كلشي يكون كيعرف يعاود؟ واش بعقلكم؟ سحب لكم انا دايرة casting اللي ما كتعرفش تعاود ما كنطلعهاش، بحالي بحالكم.